نبي الفاتحة. بسم الله الرحمن فتحة ياسين أجلكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبع المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخلوا الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون شاءوا لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم ما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم صركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا
وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي معبود لا إله إلا الله حي باق لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله على النبي صلاة الله لا إله إلا الله على النبي سلام الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا الله يا رحيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة وآية الكرسي وثلاث من سورة الإخلاص والمعوذتين إلى روح من كانت القراءة باسمه وتلون ذلك من أجل عبدك الفقير إلى رحمتك الواسعة الحبيب حامد بن عبد الرحمن السكاف ووالدينا والديكم وأمواتنا وأمواتكم آجركم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Para habaib, para alim ulama, para syiban, a'yan, sadah, alawiyin yang sama-sama kita hormati, kami muliakan, para hadirin sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita ada di malam hari ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mendoakan khususnya al-walid,
dan secara umum untuk orang tua kita dan leluhur kita, yang tentunya perkumpulan semacam ini kelak ketika giliran kita yang didoakan, giliran kita yang dibacakan tahlilnya, giliran kita yang diperingati 40 harinya, insya Allah kita akan mendapatkan manfaatnya saat itu. Kita akan mendapatkan pahalanya saat itu. Mani'tana bil amwat minal muslimin. Dalam satu riwayat dikatakan barang siapa yang memiliki perhatian secara khusus kepada yang meninggal dari kalangan muslimin, qayyadallahu lahu mani'tana bih ba'da mautih. Maka kelak giliran dia ketika meninggal dunia, Allah gerakkan hati orang lain untuk mau mendoakannya sebagaimana dia ketika hidup mau mendoakan orang yang sudah meninggal. Hadirin sekalian dirahmati oleh Allah, Al-Imam Al-Haddad dalam hikamnya juga mengatakan wala tasallal musab bimithli dzikri man usiba bimithli musibati. Tidak terhibur orang yang sedang mendapatkan musibah sebagaimana terhiburnya dia dengan cara mengingat bahwa musibah itu dia dapatkan enggak sendirian. Musibah itu juga Allah jadikan sebagai suratan takdir kepada orang lain. Innal musibata idza ammat hanat wa idza khussat thagulat. Musibah itu jika merata, sebagaimana kami sekeluarga merasakan kehilangan, pasti antum pun juga pernah merasakan kehilangan. Maka musibah itu akan terasa ringan. Sehingga yang tadinya mungkin merasakan pukulan, maka sakitnya mulai dirasakan reda saat itu. Dengan cara mengingat bahwa musibah ini bukan khusus. Musibah ini juga Allah gariskan kepada siapapun. Rasulullah SAW kehilangan ayahnya sebelum beliau lahir ada di atas dunia. Rasulullah SAW juga kehilangan ibunya dalam usia kanak-kanaknya. Karenanya Rasulullah SAW ketika sedih atas pembangkangan kufar Mekah saat itu, maka Allah menghibur beliau dengan cara mengingatkan bahwa pembangkangan itu bukan hanya dialami oleh Rasulullah seorang. Tidak ada nabi kecuali mereka pun juga pernah mendapatkan pembangkangan dan penolakan dari kaumnya. Bahkan ada nabi yang nanti di akhirat dibangkitkan enggak punya umat satupun. Nabi Nuh dakwah berusia 950 tahun, yang selamat cuma 70 orang. Hewan yang naik ke bahteranya lebih banyak daripada manusianya, yang selamat hewannya lebih banyak daripada manusianya. Allah sampai mengatakan dalam Al-Quran, wa iyyukadzibuka faqad kudzibat rusulum min qablik. Jika mereka mendustakan kamu wahai Muhammad, maka semua rasul sebelum kamu pun juga pernah mengalami hal yang sama. Selepas perang Hunain, ketika dibagikan ghanaim, harta rampasan perang saat itu, maka ada satu di antara mereka yang ikut perang merasa bagian ghanimah saat itu enggak adil. Inna hadhihi lagismatun ma urida bihallah. Ini sungguh cara pembagian ghanimah yang enggak tulus, yang enggak adil. Maka sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda mendengar kalimat yang atau fitnah yang keji tersebut kepada Rasulullah, disampaikan kepada Rasulullah. Maka beliau pun juga menghibur dirinya sendiri. Seraya beliau mengatakan rahmatullah ala Musa faqad udhiya bi aktsara min hadza fasobar. Rahmat Allah senantiasa mengucur deras kepada Nabi Musa ketika dia mendapatkan ujian lebih berat daripada ini, tapi dia bisa sabar. Karena itu hadirin
sepatutnya buat kita ketika kita mendapatkan musibah apapun itu bentuknya, yang pertama ingat bahwa kita enggak sendirian. Musibah itu bukan khusus untuk kita. Yang kedua, enggak ada jalan keluar buat kita kecuali sabar. Sabar itu rezeki, dan setiap rezeki itu harus diikhtiari. Sabar itu bukan turun demikian saja dari langit, kecuali atas dasar usaha dan upayanya kita. Wa may yatasabbar yusabbirhullah. Siapa orang yang mengupayakan sekuat tenaganya untuk menguatkan dirinya, menyabar-nyabarkan hatinya, barulah Allah akan berikan kepada dia buah kesabaran. Kalau dicari dapat, kalau nggak dicari nggak dapat. Apapun itu bentuknya rezeki termasuk kesabaran, ya memang harus diikhtiari. Dan ingat, kedudukan sabar dalam iman sama seperti kedudukannya kepala dalam jasad. As-sabru minal iman bimanzilatir ra's minal jasad. Fakama la hayata liman la ra'sa lahu, kadzalika la imana liman la sabra lahu. Kedudukan iman, kedudukan sabar dalam iman sebagaimana kedudukannya kepala dalam jasad. Enggak ada kepala, enggak ada kehidupan, maka jangan mengaku iman bagi mereka yang enggak sabar. Jadi sebetulnya ketika Allah timpakan kepada kita suatu musibah, ketahuilah yang diuji bukan fisiknya, yang diuji bukan mentalnya, yang diuji bukan hatinya, yang diuji bukan hartanya, tapi sebetulnya yang diuji adalah imannya. Sabar baru boleh dia mengatakan sebagai seorang mukmin, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanu. Apakah manusia ini cukup hanya mengatakan iman, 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 kemudian mereka enggak difitnah oleh Allah, enggak diuji oleh Allah Subhanahu wa taala? Dalam ayat yang lain Allah juga mengatakan, walaqad fatanna alladzina min qablihim fala ya'lamannallahu alladzina shadaqu wa la ya'lamannal kadzibin. Siapapun manusia pasti pernah mendapatkan ujian. Apa fungsinya ujian itu? Untuk Allah mengetahui siapa di antara mereka yang jujur dalam pengakuan imannya dan siapa di antara mereka yang dusta dalam pengakuan imannya. Kita semua boleh mengatakan raditu billahi robba dengan kalimat yang sama, tapi responnya kita berbeda-beda. Ketika kita mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa taala, kita boleh mengucapkan syahadat yang sama, la ilaha illallah yang sama, tapi ketika kita mendapatkan ujian, tergantung bagaimana kita meresponnya. Itulah level daripada raditu billahinya kita. Ya, itulah level daripada bagaimana syahadat dan juga la ilaha illallahnya kita. Hadirin, apapun nikmat yang membuat kita lupa dari Allah, hakikatnya adalah musibah. Dan apapun musibah yang membuat kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hakikatnya itu adalah nikmat. Maka nikmat di atas nikmat, ketika nikmat itu membuat kita semakin ingat kepada Allah, dan musibah di atas musibah adalah ketika musibah itu membuat kita semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu warḍah mengatakan, ma asabatni musibatun, tidak pernah aku ini mendapatkan satu musibah kecuali aku mensyukuri atas musibah tersebut karena beberapa alasan. Yang pertama, musibah dunia bukan musibah akhirat. Yang kedua, itu musibah kecil, padahal Allah mampu menimpakan kepadaku musibah yang lebih besar daripada itu. Hadirin, kalau bukan karena difilter oleh rahmatnya Allah, maka mungkin yang sampai kepada kita bukan musibah sebagaimana yang pernah kita terima, bahkan lebih besar daripada itu. Jadi kalau kita mendapatkan musibah dari Allah, hibur diri kita, ini musibah jauh lebih kecil daripada dosa yang sudah saya perbuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau juga mengatakan dari musibah ini adalah pahala, dan pahala itu adalah mengantarkan aku kepada surga. Ada orang masuk surga melalui jalan syukurnya, ada juga orang yang masuk surga melalui jalan sabarnya, dan pahala sabar sebagian ulama mengatakan lebih afdol daripada pahala syukur. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahala sabar itu adalah pahala yang tidak ada digitnya, pahala yang tiada batasnya. Dan yang keempat, Sayyidina Umar mengatakan, tidak ada musibah yang paling berat yang pernah aku alami
kecuali adalah ditinggal wafat oleh Sayyidul Wujud, Sayyidul Kaunain, Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita pernah ditinggal wafat oleh orang tua kita, bayangkan bagaimana sahabat ditinggal wafat oleh Rasulullah. Kalau kita pernah ditinggal wafat oleh anaknya kita, bayangkan bagaimana yang dirasakan oleh sahabat ketika ditinggal wafat Rasulullah, yang sayangnya lebih daripada sayangnya orang tua kita, yang baktinya kepada kita sebagai umatnya lebih daripada baktinya anaknya kita kepada kita. Kita nggak bisa bayangkan bagaimana perasaan, perang batinnya para sahabat ketika ditinggal wafat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sebetulnya musibah itu adalah pendahuluan atau muqaddimah daripada kabar gembira yang Allah berikan kepada manusia ada di atas dunia. Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa kabar gembira dari Allah? Ulaika alaihim shalawatun mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kabar gembira bagi mereka yang sabar atas musibahnya Allah ada 3, yaitu yang pertama salawat dari Allah, yang kedua adalah rahmat dari Allah, yang ketiga sabarnya dia atas musibah adalah indikator bahwa dia tergolong di antara mereka yang mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semuanya musibah dunia tidak berlanjut menjadi musibah akhirat. Mudah-mudahan apapun musibah yang pernah kita alami itu menjadi jalan yang lebar untuk surganya kita masing-masing. Dan mudah-mudahan kita dipersatukan, diperjodohkan kembali oleh Allah dengan orang-orang kita cintai sebagaimana di dunia, kembali kumpul dan berjumpa bersama Rasulullah ada di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Kami atas nama keluarga Sayyidul Walid Al Habib Hamid bin Abdul Rahman As-Segaf mengucapkan ribuan banyak terima kasih. Jazakumullah khairul jaza wa saddadallahu khutakum wa syakarallahu sa'yakum, terutama para habaib, para alim ulama, sahabat-sahabat Al-Walid yang menyempatkan waktunya, apalagi yang datang jauh-jauh dari luar kota. I'tabirna min auladkum. Anggaplah kami sebagai anaknya antum semuanya. Kalau ada yang keliru dari kami, jangan segan untuk nyiwir kami. Kalau ada yang kami salah, jangan segan untuk menasehati kami. Karena enggak ada lagi Al-Walid kecuali antum. Dan juga kami juga memohon permintaan maaf jika ada kekurangan selama acara ini, baik dari tempat sajian dan lain sebagainya, atau dirasa terlalu lama mungkin Al-Fakir berbicara di hadapan antum, ma'akum illa imtithalan lil amr min usa taufik. Maka ini apa yang bisa Al-Fakir sampaikan. Mudah-mudahan kita semuanya jadikan orang tua yang soleh solehah, sehingga anak-anak kita pun juga pantas dan berhak untuk menjadi anak yang soleh solehah. Amin Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Doa wahbah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma taqabbal wa awsil wa balligh wahdi thawaba ma qara'na min al-Qur'anil azim wa ma qulna min qawli la ilaha illallah wa ma sabbahna wa bihamdi wa ma qulna min ya Allah wa ma sallayna ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadzal masjidil mubarak hadiyatan wa ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح جميع أزواجه وجميع ذريته وجميع أهل بيته وجميع أصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح أجدادنا وأسلافنا أينما كان وحلت أرواح المشارق الأرض إلى مغاربها وبالخصوص إلى روح المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى ثم إلى سيدنا عبيد الله بن أحمد المهاجر وجميع أولاده علوي وبصري وجديد وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى الفقيه المقدم محمد بن علي علوي ثم الحبيب محمد بن علي مولى الدويلة والحبيب عبد الرحمن السقاف وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى روح قطب الملا وإمام الأولياء الحبيب عبد الله بن أبو بكر العدروس ثم إلى روح ابن الحبيب أبو بكر بن عبد الله العدروس
العدني ثم إلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله باراز ثم إلى روح قطب الإرشاد وغاية العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي الحداد ثم إلى روح الإمام شيخ أبو بكر بن سالم وأخي عقل بن سالم ثم إلى الحبيب عبد الرحمن بن محمد الجوفي مولى عرشه ثم إلى الحبيب محمد بن أحمد الحبشي مولى شيب وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى روح صاحب المولد الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن عمر الشاتري وجميع أولاده الحبيب محمد المهدي أبو بكر حبيب حسن حبيب سالم وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى الحبيب عبد الله الحبيب علي بن عبد الله بن شهاب وأصوله وفروعه أجمعين ثم إلى الحبيب محمد بن سالم بن حفيد وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى أرواح مشايخ هذه المدينة الحبيب عبد الله بن حسن مولى خيلة والحبيب حمد بن محمد أسري ثم إلى الحبيب عبد القادر بن أحمد بالفقي ثم إلى ابن الحبيب عبد الله بن عبد القادر بالفقي ثم إلى الحبيب علوي بن سالم علي دروس وإخوان الحبيب أحمد بن سالم علي دروس والحبيب حسن بن سالم علي دروس ثم إلى روح حضرة الشيخ هادي هاشم عشعري ثم إلى رقي عبد الوهاب حسب الله ثم إلى رقي بسي سمسوري ثم إلى شيخنا محمد خليل بنقلان ثم إلى شيخنا عبد الحميد بسروان وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى روح الحبيب محمد بن عمر بن شهاب ثم إلى الحبيب مرتضى ثاني بن محمد الهدار ثم إلى الحبيب عمر بن صالح السقاب ثم إلى روحي الحبيب عمر بن أحمد بعبود ثم إلى روحي أخينا مصطفى بن سالم مولى الدويلة وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى أرواح من كانت القراءة باسمهم وتلونا ذلك من أجلهم عبيدك الفقراء إلى رحمتك الواسعة ثم إلى روح الحبيب الوالد الحبيب حامد بن عبد الرحمن السقاف ثم إلى روح عبد الرحمن بن القادر السقاف وزوجته ثم إلى روح عبد القادر بن أحمد السقاف وزوجته ثم إلى روح الحبيب عمر بن صالح السقاف وزوجته ثم إلى روح الحبيب محمد بن عبد القادر السقاف وزوجته ثم إلى روح الحبيب علوي بن عبد القادر السقاف وزوجته ثم إلى روح سيد هيدر بن عبد الرحمن السقاف ثم إلى روح الحبيب حسن بن عبد الله الهندوان ثم إلى روح الحبيب الشيخ بن محمد مولى خيلا ثم إلى روح الحبيب زين بن عبد الرحمن باعبود ثم إلى روح سيد عثمان باهرون ثم إلى روح الحبيب محمد بن أبو بكر باعبود ثم إلى روح الحبيب حسن بن سقاف ثم إلى روح جعفر فاهم باعبود ثم إلى روح علوي بن محمد الحداد وزوجته ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن أبو بكر بن شيخ أبو بكر بن سالم ثم إلى روح الحبيب سقاف بن أحمد السقاف ثم إلى روح الحبيب حسين بن عبد الله السقاف ثم إلى روح الحبيب محمد بن عمر بن شهاب ثم إلى روح الحبيب عيدروس بن حسين الحداد ثم إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن والحبيب الشيخ بن محمد علي دروس ثم إلى روح الحبيب علوي بن طه السقاف ثم إلى روح الحبيب حسن بن هدى المخضر ثم إلى روح الحبابة مزنة بنت عبد الرحمن الطاس ثم إلى روح الحبابة عائشة بنت محسن بن عقيل ثم إلى روح الحبابة ميمونة بنت علوي الجفري ثم إلى روح الحبابة علوية بنت عبد الرحمن الطاس ثم إلى روح الحبابة خديجة بنت عبد القادر مولى خيلا ثم إلى روح الحبابة عائشة حرية بنت عبد الله باعقير ثم إلى روح الحبابة نور حليمة بنت عبد القادر الحداد ثم إلى روح شريفة سعود بنت حسن الهندوان ثم إلى روح الشريفة زهرة بنت عثمان باهر ثم إلى روح الشريفة فاطمة بنت صالح الحامي ثم إلى روح حسن بن هود المخضار ثم إلى أرواح والدينا والديكم وأمتنا وأمتكم يا حاضرون أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم واجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله فداء له من النار وفكاكا له من النار وعتقا له من النار ونجاة له من النار وبراءة له من النار اللهم انقلهم من ذكر اللحود إلى جنة الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود والموفين لك بالعهود في سدر مخدود وطلح ممدود وذل ممدود إنك كريم رحيم غفور الودود وأنت تفعل ما تريد اللهم أدخل في قبورهم الراحة والريحان والفسحة والأمان والمغفرة والرضوان اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافي واعف عنهم ووالدينا ووالديهم وأصولهم وفروعهم أجمعين ثم إلى أرواح من
من ضاجعهم وقرب من أنبت المسلمين كافة عامة خصوصا من لا ذاكر ولا زائر له وأم الجميع بالرحمة والرضوان واسكنا وإياهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا سئل عن اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإسلام والإيمان جميعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحرمنا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا إن انتهى أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم كما أحييتنا عليها فأمتنا عليها غير مفتونين ولا مخذول ولا مبدل ولا مغير وأنت حسبنا ونعم الوكيل اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. أقم الصلاة.